السلام عليكم خوتي خواتاتي. اليوم غادي نهضر لكم على واحد البنت دارت الثقة في واحد الولد وبغاتو وبغاها فعلا، ولكن في الاخر غدرها. اليوم قصتنا تتحكي على واحد البنت زوينة بزاف وقلبها طيب وحنينه وكل شيء تيبغيها، والديها، خوتها، خواتاتها، العائلة، كل شيء تيبغيها. وهما في هاد البلاد عندهم واحد الطبيعة بحال عندنا حنا في المغرب، في الصيف تيسيقوا السطح ويفرشوا فيه، يا اما ينعسوا يا اما يريحوا يتعشاو تما ويهضروا ويضحكوا. هي كلفوها باش تبقى تطلع للسطح تسيقو. الدريه ولات كل نهار تطلع للسطح تسيقو تفرشو وتهبط في حالها يوميا يوميا. واحد النهار وهي تلاحظ واحد ولد الجيران تيبرك تما في سطحهم وتيتقابل معاها ويبقى يشوف فيها. هي هذيك ردات لي البال، صافي تتهبط تمشي في حالها. بقى ملي تطلع تيبقى يقول ليها شي كلمة زوينة، فين ما طلع يقول ليها شي كلمة شوية وهي تولي تهضر معاه. ولاو تيهضروا مع بعضياتهم غير في السطح، ما شافهم حد، هما يديروا علاقة. داروا علاقة، قالت ليه خصك تجي تخطبني من عند والديا. قال ليها واخا، بقاو هكاك. ملي تعطل عليها الدريه حملات، وهي تقول ليه والو غادي تجيب والديك راني حامله ما عندي كي ندير. والمشكلة اللي كاينه هنا الوالدين ديالها العائلة كلها تيعطيو بناتهم غير بعضياتهم، يعني ولاد خوالها ولاد خالاتها عمامها عماتها، المهم العائلة كلها غير بعضياتهم. البنات مع الدراري تيمشيو لبعضياتهم، ما يتزوج بها حتى واحد من غير العائلة ديالها. هي هذيك قالتها ليه، مشى رغب والديه، قال لهم بغيت بنت فلان. قالوا ليه راه ولدي هذيك العائلة تيديو غير بعضياتهم، تيطلب فيهم طليب. صافي باه المهم امو مشاو عندهم، قالوا ليهم اودي حنا راه معروف علينا تنعطيو بناتنا غير من العائلة. بقى الاب تيطلب فيهم، قالوا ليه لا راه ما نقدروش، حنا هذه هي عادتنا ومعروف علينا في القبيلة كاملة تنعطيو بناتنا غير. هي البنت تتزير في الدري والدري تيزير في والديه. والديه قالوا لينا ما قالوا ليه راه ما عندنا كي نديرو. ناض الدري هو يقولها لمو، قال ليها امي راني غلطت مع البنت وراني تنبغيها وهي تتبغيني، ودابا راه حامله مني وما عندي كي ندير، ضروري خصكم تمشيو. الام مشات قالتها للاب، الاب مشى جمع الناس الكبار ديال القبيلة وقال لهم الله يعطيكم الستر نعطيهم اللي بغاو ديال المهر ديالهم الصداق، يعني غير يزوجوا البنت للدري. قالوا ليه لا، مشاو عندهم قالوا ليه لا والو، البنت ديالنا هي اللي ما تدي ولدك. والمشكلة ناضت يغوتوا عليهم، ما قالوا لهم حنا قلناها لكم صافي ما تبقاوش تكروا علينا، صافي قلنا لكم لا لا، وجراو عليهم. مشات الام قالت للدري ولدي راه كيفاش شنو وقع شنو وقع، راه ما عندنا كي نديروا لك، دبر راسك عوم بحرك معاها، انت هاد الغلطة درتيها ايوا سير شوف شنو دير. صافي مشى الدري قال للبنت، قال لها راه والديك ما بغاوش، راه ما خليناش المهر كثرنا فيه واخا ما عندناش حنا ماشي بحالكم. هي هذيك قالوا واش نديروا واش نديروا نهربوا. صافي قالت ليه في الصباح جيب الطاكسي عيط ليه غادي نكون برا. قال ليها واخا. جا الطاكسي خارجه هي خارج هو، جات اختها وراجل اختها وعندهم واحد البنية عندها 6 سنين. هي هذيك ملي جاو. بقات البنية عزيز عليها هاد البنت خالتها سميتها حياة، عزيز عليها بزاف. بقات تعنق فيها، خالتي يا خالتي، تعنق فيها تهضر معاها. الخت يعني مت البنت دخلت لدارهم هي والاب. بقات البنية مع جا الدري قال لها دغيا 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 سربي يلاه خلاص نهربوا. ركبت معاها الدريه في الطاكسي، مشاو داو البنت عندها 6 سنين. بقات ام البنت تقلب ويقلبوا على حياة، والو ما كاينش. قالوا ربما راه غير خارجه مشات داتها معاها شي بلاصة. تيقلبوا يقلبوا يقلبوا والو ما لقاوش. مشاو بلاد اخرى. ملي مشاو بلاد اخرى الدري تزير، كان عندهم غير شوية الفلوس باش غادي يخلص كرا، باش غادي يوكلهم، والبنت مسكينه حامله. كيفاش شنو ندير؟ بقى تيتسائل شنو ندير. اشنو دار؟ قال ليها فلانه انا غادي نمشي لدارنا نطلبهم يعطوني شوية الفلوس ونجي ونجيب شي حوايج معايا. قالت ليه واخا سير. مشى ما رجعش. ورجعوا الام ديال البنت اللي عندها 6 سنين، تيقلبوا ما خلاو فين قلبوا، مشاو للسبيطارات، مشاو للكوميساريه، ما خلاو فين قلبوا. جد البنت، جداه، خوالها، كلشي تيقلب، العائلة كلها تتقلب، ما خلاو فين قلبوا، ما لقاوش البنت وحياه. صافي هذيك رجعوا للدري، مشى لدارهم ما رجعش. تتسنى فيه الحياة، تسنى فيه هو غادي يجي، هو غادي يجي، ما رجعش ليها كاع. بقات مسكينه شنو دارت؟ تتلبس الخمار وتهز معاها البنت، تخرجها معاها وتمشي تطلب هذاك الشيء باش عايشه. واحد النهار تعرفت على واحد البنت، قالت ليها شوفي انتي ماشي ديال الطلبة وزوينه، يلاه تخدمي معايا. قالت ليها فاش؟ قالت ليها نمشيو نخدمو بنات الليل. وافقت ليها دغيا. تتنعس البنت، تخليها ناعسه في الدار وتمشي هي وهذيك، تمشي تخدم خدمتها ديال الليل وتجي بحالها. بقات عايشه غير هكاك. صافي قربت تولد، اللي ولدات الدري، ولدات وليد، حطاتو عند الجامع وسماتو اسامة. صافي مشات مسكينه بحالها. بقات هكاك. واحد النهار بغات تبدل، ما بقاتش عاجبها الخدمة اللي خدامه فيها ديال بنات الليل، بغات تبدل البلاد اللي فيها، بغات تمشي لبلاد اخرى. المشكلة ديك البلاد الاخرى فيها ساكنة فيها بنت عمتها. مشات شدت الكار، ما تجي غير في عمتها، ركبت حتى هي والمشكل حداها، حتى هي غادية للبلاصه اللي فيها بنت عمتها، ركبت حداها في الكار. هي ما عرفاتهاش حقاش دايرة خمار، ولكن عرفت البنية اللي عندها 6 سنين، وهي تقول لها انت فلانه، قالت لها ايه، وهي تقول الاخرى اللي دايرة خمار، قالت لها اذا انت حياة. وهي تجلس عمتها تتغوت وقالت ليهم جيبوا البوليس، هذه راه شفرت البنية، راه شحال وحنا تنقلبوا عليها وما لقيناهاش. صافي هي داكشي اللي دارت، استسلمت حياة. مشاو جاو البوليس شدوا هادي، المهم كاع صيفطوها لدارهم. مشاو لدارهم، بقاو عليها خواتاتها وخوتها، شنو درتي، علاش ديري هكا، هادي. هما يشدوا البنية الصغيرة واخا كان عندها 6 سنين، شدوها وقالوا ليها غادي تعاودي لينا اشنو كنتو تديروا في ديك البلاد. وهي تعاود ليهم كل شيء، واخا كانت تتنعسها كانت تسمع الحديث اللي تيدور. ما بينها وبين السيدة اللي تجي عندها، اللي قالت لها تخدمي معايا في بنات الليل. وهي تقول لهم راه خالتي حياة كانت تخدم، تخليني في الدار ناعسه وتتمشي تتخدم خدمة ديال الليل. هما يقولوا لها هكا واخ صافي. البنت هاد حياة عرفت راسها مسكينه غادي تموت، خوتها دمهم حامي، يعني ما يمكنش يسمحوا ليها على غلطه دارتها كبيرة، ما يمكنش يسمحوا ليها. بقات مسكينه تتصلي، صافي عرفت راسها غادي تعدم، تصلي مسكينه وتقرا القران وتطلب ربي يسمح ليها على داكشي اللي دارت. صافي استسلمات، ما بقات عارفه شنو دير. واحد النهار جاو خوتها داروا ليها قينبه في عنقها، واحد يجر من هنا واحد جر من هنا، حتى تقسمات ليها الرقبة ديالها. صافي البنت مسكينه ماتت، مشات عند الله. قطعوا ليها واحد الضفره ديال شعرها وقطعوا ليها يديها وعلقوهم في الباب، هذه هي طبيعتهم. وكتبوا بانهم غسلوا العار ديالهم. اش داروا؟ داروها في واحد البرميل ورماوها في الواد. ملي الناس لقاو داك البرميل مشاو البوليس، جاو البوليس لقاو بان هذيك الجثة مقطوعة عليها يديها ومقطوعه عليها الضفره، وعرفوا بان هذه عادة ديال ديك القبيلة، هكاك تيديروا. والناس اللي داز تيشوف في الباب بان مكتوب بان غسلوا عارهم. صافي ما شدوهم ما والو. مشات الايام وجات الايام، البنت كبرات اللي عندها 6 سنين، قرات، كانت متفوقه في قرايتها، تزوجت والدريه بات تقرا الطب في ميريكان، وراجلها اللي تزوج بها خدام تما في ميريكان. قالت اشنو ندير؟ ما غادي نمشي لامريكا نقرا حتى نمشي نقلب على ولد خالتي، لحقاش رجعوا من الاول. هاد حياة كانت تقول لها شوف بنت اختي حاجة وحده، قلبي على اسامة ملي تكبري وقولي ليه بانني ما فرطتش فيه بخاطري. صافي البنت بقات ديك الهضرة تتفكر فيها، بقات تفكر فيها داكشي اللي دارت ملي كبرت. قالت قبل لا نمشي لامريكا غادي نمشي نقلب على ولد اختي. عندها الزهر لقات راجلها متفتح وداير ليها الخاطر، يعني ماشي من داك النوع اللي غادي يقول ليها لا صافي حطاتو عند الجامع فين غادي تلقايه، خصك تبقاي تقلبي بزاف عاد تلقايه. قال ليها واخا ما كاين مشكل، يلا نمشيو للبلاد اللي حطات فيها. مشاو تما، مشات مسكينه تتسول تسول على، بقات تتفكر، رجعت الذاكرة اللور اش من جامع تتفكر مسكينه، واخا كانت صغيرة بقات عاقلة بسلامتها. مشات للجامع تتسول على الفقيه، قالوا بان مات. قالوا ليها راه كان واحد الراجل تيكون معاه ديما. مشات تسول مسكينه على داك الراجل، لقاتو. قالت لي الله يخليك الشريف تنقلب على واحد الوليد كنلقاه الفقيه ديال الجامع، فالمهم العم فلان الفلاني. قال لها اها كاينه، وراه ديتو انا والفقيه لعند البوليس. اش من commissariat؟ قال لها اش من commissariat؟ مشات ال commissariat قالت لهم الله يخليكم قلبوا لي في ملفات العام فلان الفلاني، واحد الفقيه ديال الجامع فلان الفلاني جاب لكم واحد الوليد. باقي يلاه تزاد. ناض واحد البوليسي تيقول ليها واش حنايا غادي نبقاو نقلبوا لك على هذا هادي. المهم هو ينقز راجل البنت، هو يقول ليه بغيت المدير ديالكم. مشى دخل عند المدير قال ليه سيدي احنا تنقلبوا على واحد الوليد في العام الفلاني، قلب الله يعطيك الستر في ال dossier ربما تلقاه. قلب فعلا تلقى ال dossier، لقى بان الدري فعلا جابوا الفقيه نهار الفلاني الوقت الفلاني العام الفلاني، ايه ولكن حنا مشينا ديناه لدار ديال رعاية الاطفال. قال ليه اش من هذا الدار؟ قال ليه راه كاينه في البلاصة الفلانية. مشاو ثاني، مشاو هما يلقاو سيده فعلا شدات الدري وخدامه تما قديمة، وقالوها ليها الله يعطيك ستر واحد الوليد جابوه لك ال commissariat البوليس، كان يلاه تزاد سميتو اسامة. قالت لهم سميتو هو سميتو اسامة، ولكن بدلنا ليه السمية سميناه محمد، وراه عطيناه لواحد الطبيب وطبيبه عندهم غير وليد واحد وما بقاتش تتولد وبغات تخاوي ولدها. قالت ليها البنت الله يعطيك الستر عطينا العنوان ديال الطبيبة. قالت ليهم الطبيبة راه ما كايناش، راه خدمتها في استراليا، تخدم في استراليا. قالت ليها والو حنا غاديين لامريكا، عطيني العنوان ديالها في استراليا. المهم عطاتها السبيطار فين تخدم هي وراجلها. مشاو لامريكا. واحد النهار هي تقول ليه والو غنمشي لاستراليا، انا ضروري نشوف ولد اختي. وهي تمشي، مشات لاستراليا، راجلها بقى في امريكا من طبيعة الحال، مشات غير بوحدها تقلب على سبيطار وهي تلقاه. سولات على الطبيبة فلانه والطبيب فلان، فعلا لقاتهم. وهي تقول ليها الله يعطيك الستر راه ولد اختي ديتيه من دار الرعاية، ها كيفاش عاودت ليها القصة كاملة. قالت ليها ودابا راه ما يمكنش، واش انا غنمشي نقولها ليه؟ راه دابا راه كبر معانا، يعني يتسحاب ليه انا مو هذا باه وحنا تنتسناو فيه غير يكبر شوية وغادي نقولوا ليه الحقيقة، وما يمكنش نفرقوا على خوه. قالت ليها انا ما غاديش نفرقوا على خوه، ولكن غير يعرف بان راه مو ما ولداتو حطاتو ماشي لخاطرها وراه مو ماتت وها كيفاش. المهم تعاود ليه. قالت ليها صافي واخا صافي. بقاو على اتصال حتى لواحد النهار صونات ليها وهي تقول لها صافي اجي عندي للدار. جات عندها وهي تشوف الدري، شافتو مسكينه عنقاتو تعناق، حتى الدري بقى تيتعجب كيفاش هاد السيدة تتعنق فيا تعنق وتبكي. صافي سكتت ما قالت ليه والو، حقاش الطبيبة تتقول ليها بلاتي، يعني تدير لها اشارات بان بلاتي شوية زعما باش يستوعب القصة. صافي الدري تبارك الله كبر، تيقرا في الجامعة، حتى هو متبع الطب وزوين تيشبه لمو. المهم بقات تشوف فيه وتبكي، كل شوية تشوف فيه وتبكي. تيقول هادي علاش تبكي، شنو يعني شنو السبب علاش تشوف فيا وتبكي، وما بغاتش تحيد عينيها منه. صافي هما هي تنطق مو باه اللي مربينو، قالوا ليها ولدي حنا تنتسناو فيك غير تكبر وغنعاودوا لك حقيقة، حنا انت غير تبنيناك، حنا ماشي والديك حقيقيين، وهذه راه خالتك اخت امك حقيقية. صافي عنقها مسكين وبدا تيبكي، وهي خالته ما بغاتش تحرمو من خوه. قالت صافي يعني، وخافت تديه لعائلته وما غاديش يقبلوه. صافي مسكينه اكتفت غير هي شافتو وبقات على اتصال به، ومرة مرة تمشي تشوفو، وهو ولا تيبغي خالته وصافي. وهذه هي قصتنا، وما تنساوني بابوني، والله يهنيكم هاد الساعة.